من يوميات كتبة رائعة الكاتبة ثورية الكون. هذه أنا يا عمدة، قل عني ما تشاء وفكر بي كما تشاء. أعشق الحرية وكل شيء جميل على هذه الأرض، وأحب أن أحيا كالطير محلقا في السماء عاليا، ولن أعيش مقيدة تحت أي مسمى من الأسماء أكرم تبعيا. قل عني يا امرأة أنت متهورة متمردة ثائرة مجنونة، وقل كل الصفات هكذا أنا مهما كبرت سأظل بقلبك كالزهرة البذرية. هذه أنا يا أنت، قل عني ما تشاء وفكر بي كما تشاء. أعشق الحرية وكل شيء جميل على هذه الأرض، وأحب أن أحيا كالطير محلقة في السماء عاليا، ولن أعيش مقيدة تحت أي مسمى من الأسماء أكره التبعية. قل عني يا امرأة أنت متهورة متمردة ثائرة مجنونة، وقل كل الصفات هكذا أنا مهما كبرت سأظل بقلبك كالزهرة البرية. لي أشواق أدميك بها، وقتما أشاء أحب أن أكون كما أنا، وأعدك لن أتغير. أعشق أمودك وكل صفات الإيجابية والسلبية. هذه أنا الأنثى الإنسان، أعتني بكل أشياء فساتين وعطور وصوري، يوميات التي أدونها على دفات، وبها أحيا كما أشاء أن أكون أنا. قل عني ما تشاء واغضب كما تشاء. قل عني يا امرأة أنت متهورة متمردة ثائرة مجنونة، وقل كل الصفات هكذا أنا مهما كبرت سأظل بقلبك كالزهرة البرية. لي أشواك أدميك بها، وقتما أشاء أحب أن أكون أنا كما أنا، وأعدك لن أتغير. أعشق أنوثك وكل صفات الإيجابية والسلبية. هذه أنا الأنثى الإنسان، أعتني بكل أشياء فساتين وعطور وصوري، يوميات التي أدونها على دفاتري، وبها أحيا كما أشاء أن أكون أنا. قل عني ما تشاء واغضب كما تشاء، واهجر كما تشاء، وعاتبني وحاكمني دون قضية. لا مفر لك مني إلا لي، وأنا بك ولك كل شيء، لكن اتركني أن أحيا كما أشاء أن أكون أنا. قل عني ما تشاء واغضب كما تشاء، واهجر كما تشاء، وعاتبني وحاكم دون قضية. لا مفر لك مني إلا لي، وأنا بك ولك كل شيء،
لكن اتركني أن أحيا كما أشاء أن أكون أنا. من يوميات كاتبة الأرواح ثورية أداء بدر خالد.